أنا الذاكرة اللي بتسوحك، وبسألك بكل بجاحة، أنت فاكر النضارة فين وهي فوق راسك؟ طب فاكر الموبايل وأنت بتكلمني منه دلوقتي؟ الموضوع مش إهمال مني خالص، الفكرة إن عقلك بيبقى شغال في مية حاجة تانية، فبيسجل المكان في الفولدر الغلط يا صاحبي. لما بتحط حاجتك وأنت سرحان، الحصين المسؤول عن الذاكرة المكانية مش بيلحق يصور اللحظة، فبتضيع الصورة منك في ثانية واحدة. عشان كده بتلاقي نفسك بتلف حوالين نفسك، والريموت قدام عينك بس السيستم عندك مش قاري وجوده أصلاً. حاجة تجنن فعلاً والله. لو عايز الحل، اعمل لايك وسبسكرايب وتابعني، عشان هقولك ازاي تخلي ذاكرتك زي الحديد وما تفوتش تفصيلة واحدة في يومك. والسر كله في التركيز اللحظي، يعني وانت بتحط المحفظة قول بصوت عالي انا حطيتها هنا. الحركة دي بتثبت المعلومة في ثواني. كمان التوتر والقلق بيخلوا أرشيف المخ يضرب، فبلاش تضغط على نفسك وانت بتدور، اهدى خالص عشان الذاكرة تعرف ترجع الملف. تخيل ان عقلك ده مخزن كبير، لو مش منظم الأرفف فيه طبيعي أي حاجة تضيع. الترتيب المكاني هو أساس الذاكرة القوية. النوم الكويس هو اللي بيعمل سيف لكل الأماكن اللي شفتها طول اليوم، فما تجيش تشتكي من النسيان وانت سهران للفجر. جرب تربط المكان بحاجة مميزة، يعني الموبايل جنب الفازة الحمراء، كده عقلك هيعمل خريطة بصرية سهلة الرجوع ليها في أي وقت. الذاكرة دي عضلة، كل ما تدربها على الملاحظة هتلاقيها بقت أسرع من الGPS، وهتفتكر حتى مكان الإبرة في كوم القش. قولي بقى في التعليقات، إيه أكتر حاجة بتضيع منك وبتقعد تدور عليها بالساعات؟ أنا مستني أسمع حكاياتكم العجيبة مع النسيان.